Hi guys، كيفكم اليوم؟ بتمنى تكونوا بألف خير وانتم عم تتابعوا هيدا الفيديو. معكم فاطمة بفيديو جديد. هذا الفيديو حيكون عن SHEIN، مشترياتي من SHEIN كمان مثل ما بتحبوا، لان بعرفكم بتحبوا هال videos فقلت لا رح اعمل منهم. فقبل ما نبلش بهيدا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بقناتي وما تنسوا تعملوا لي like على هيدا الفيديو، كمان فعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. يلا خلينا نبلش بالفيديو. فياهن الاغراض اللي جبتهم من SHEIN، حطيتهم بهيدا الكيس. كل شيء ارقام للاغراض اللي انا جبتهم رح كون عم حطهم تحت بالصندوق الوصف، وححط لكم كمان اللينكات الرابط تاع كل شغله، فاذا انتم حابين اي شيء انزلوا لتحت وشوفوا. فيلا خلينا نبلش لورجيكم الاغراض. اول شيء طبعا يعني كالعادة مثل كل مرة بكون انا شايفه الاغراض قبل ما اصور الفيديو، لان ما بتحمل اول ما يوصلوا بدي اشوفهم يعني ضروري. اول شغله جبتها يلي هي شنطه لابتوب، اللي هي هيك pocket لل laptop، شكله مثل الصورة نفس الشيء، وانا حبيت كتير ال design هيدا يلي هو قمر. ليكو كيف شكله قمر وقمر وقمر هيك في ال phases تاعول القمر، وانا كتير حبيت شكله كتير. والشيء كمان اللي حبيته انه من جوا مبطن، ما مبين بس انه من هون مبطن ومن هون لحتى ما يصير شيء لللابتوب. بس في شغله ما حبيتها انه من تحت منه مبطن، اللي هي اهم شيء يمكن لحتى بس يوقع اللابتوب، اذا وقع هيك كتير بتخوف يعني. فانه انا بحس احسن لو كان هون مبطن كمان من تحت مش بس على الجوانب، بس انه منيح انه مبطن منه انه بس شنطه عادية. فهيدا كتير حبيته، وال quality تاعيته كتير منيحة ونفس الصورة يعني. اللابتوب بحطه فيه بساعة على القد، بس هي اخوف شيء انه اذا وقع من هون هيك منه مبطن. بس كتير حلو، بعطيه 9 من 10، مش 10 من 10 لانه من تحت صراحة بخوف. فهيدا هو اول شي جبته واكتر شي حبيته. تاني شي جبته كمان حبيتهم، بس تخيلت ححبهم اكتر ما بعرف ليه، اللي هن عوينات sunglasses. على فكرة هيدي جبتها من ال SHEIN، هي جبته من ال SHEIN، تجي بقلبها. هاي اول وحدة اللي هي سودا، هلا برجيكم اياها. وفي هيدي اللي هي حمراء. اول شي في الحمراء اللي هي حبيتها انا اكثر شي، يعني انا جبت الاثنين كرمال الحمراء. وفي هيدي يلي بتمسح العوينات بهاي وبالسودا كمان، هيدي السودا هيدي كتير حبيتها الصراحة، لهلا كتير بتطلع حلوة بالصور. خليني اشيل هيدي واستبدلها. ليكو كيف شكلها، شكلها كتير مهضومة، بس هاي ما حلوة الا للصور يعني، فحلوة انه هيك للصور او انه هيك منظر تكون بس. ونفس الشي السودا كمان. مين بيستصعب كمان يلبس العوينات تحت الاشارب؟ انا بستصعب كتير. المهم هيك هاي السودا كمان، اي احلى؟ هيدي هيك بشبه الدبان بصير ايه. فهيدا يعني هاي ما بعرف عادي، بس الحمرا حبيتها كتير هي هيدي، وبعطيها كمان 9 من 10. وال quality تاعيتهم يعني منيحة بس صغار يعني. هي طلعوا كيف طلعت صغيرة اياها كتير يعني، ما بعرف حسيتها كتير صغيرة من هون، يمكن مطلوب تكون اوسع شوي. بس بالنسبة لكل شيء تاني كل شيء مثل الصورة بالضبط، فبعطيهم هولي 9 من 10 كمان. وفي كمان وجبت هيدي كمان فتحتها، كل شي فتحتهم قلت لكم. وفي هيدي يلي هي كريستال هير ريموفل هيك اسمها، ما حاحكي عنها كتير، بس اول شي تخيلتها اكبر، بس شفت الصورة يعني هي هون الصورة، بس طلعت هيك اصغر بكتير. بالنسبة لكل شي دغري حاعطيها لهلا 9 من 10. بس بدنا هيك وحدة كبيرة عشان اعملها. وهلا كمان في هيدي يلي هي مبينة، خليني افتحها لنشوفها. هاي اللي بتبرم، شو اسمها؟ شو اسمها هاي اللي بتخلط النسكافيه؟ بتعمل رغوة بالنسكافيه. المهم هيدي اللي بتخلط بتعمل رغوة بالنسكافيه، ما كنت لاقي منها فجبتها من SHEIN ليكو، بس ما في عندها بطاريات. في هاي ال negative يلي عند SHEIN ما بحطوا فيهم بطاريات، بس هولي هيك البطاريات العادي. فححط لها بطاريات وبعدين وبجربها اذا منيحة ولا لا، وكمان بقول لكم اذا منيحة ولا لا بالفيديو يلي حاعمله بعد فترة. ما بعرف 10 من 10 يعني، هي نفس الصورة. واخر شي هي هيدي الهودي، لانه طبعا بدي اجيب مع كل order hoodie، وكل مرة كنت انبسط بال hoodies ولا مرة مخعت فيهم، بس هالمرة جبت هودي عادية كتير simple لونها اسود، وجبتها large، ما مبينة هي كيف شكلها بس هلا بس قيسها رح تشوفوها. هيدي الهودي خيبت لي ظني بشكل مش طبيعي، لانه انا فكرت large يعني حتكون واسعة، وشفتها هيك تحت بال reviews وما بعرف ليه طلعت واسعة على الناس. هلا برجيكم كيف طلعت علي، ما كتير كرهتها بس. ما كنت متوقعتها هيك. يعني انا بس جبت انه large، يعني شو بدي اياها تكون واسعة مثل هيك، مع انه هاي مانا large، هاي سمول، بس انه كان بدي اياها هيك تكون واسعة كثير، oversize. بحب انا الكنزات ال hoodies، ما بحبهم يكونوا ضيقين، فهيدي طلعت من هون واسعة وايديها ضيقين، فكانت كثير غريبة. بعطيها 5 من 10. وكمان في شغله ما حبيته فيها ال quality، عرفتوا هال quality يلي بيكونوا انه بس اللي بلقطوا وبر كثير، هيدا من نفس ال quality، فما حبيت. ما حدا يمكن عرفتوا شو قصدي، هول اللي دغري ببطلوا سود، فما ما حبيتها الصراحة. بعطيها 5 من 10. هيدي هي الهودي، ليكو كيف شكلها. اول شيء كثير شكلها غريب، اعملها هيك لتبين شوي واسع، بس ليكو ايديها، ايديها كثير ضيقين. يمكن بعدين يا اما اعملها بيجاما لهيدي، ما بعرف اذا حصير البسها لبرا، لانه بصراحة ما بحب الايدين هيك بس يكونوا، بس طقيتها حلوة يعني. ف yep، هيدي هي الهودي هيك من قريب. لو عرفت هيك شكلها ما كنت جبتها اكيد، بس انه يمكن بتنلبس، يعني منا كتير سيئة لدرجة انه ما بتنلبس، بس انه منا my favorite. يعني حلو تنلبس وينلبس فوق شي جاكيت لحتى ما يبينوا ايديها كيف. ف yep، بس انه هي مثل الصورة، بس I didn't like، ما حبيت ال quality وما حبيت كيف طلعت علي. ف yep، هول هن الاغراض لهيدا الفيديو، بتمنى تكونوا انبسطتوا. هلا اذا بدكم تشوفوا التنسيقات او بدكم تشوفوهن للاشياء اللي جبتهم، كل شيء حيكون على الانستغرام، وكمان انستغرام stories. يعني اللي متابعنا على الانستغرام بيعرف انه انا كثير هيك عم نزل stories وعم كون active على الانستغرام، فيلي ما عمل لي follow على الانستغرام عملوا لي follow هونيك اذا بدكم، هيك بنزل يومياتي يعني. وبس هيك قبل ما اسكر هيدا الفيديو، ما تنسوا تعملوا لي subscribe، like و share، ويلا بشوفكم see you بالفيديو الجاي. Bye bye.